يا رب صبي يا رب صبي يا رب صبي. مبروك أبو جاد، جاك صبي. إذاني صبي، الله يبشرك بالخير. الحمد لله يا ربي الحمد لله. إذاني صبي، الله يا أمي عزاني صبي مثل القمر. أنت فرحان يا غبي؟ إيه لازم أفرح يعني؟ لك يا بعيد صارلك متجوز 3 شهور، كيف ولدت مرتك كيف؟ رحمة؟ اي والله، كيف انا ما خطر لي هيك؟ راح اسأل المنظومة مرتك روح. قال فرحان قال بسيطة بسيطة. لك يا غانم انت كيف بتولدي؟ لسه نحن ما متجوزين غير 3 شهور، كيف؟ صح حبيبي. طيب كيفك؟ تعال عشبة حسبية لأشوف. أنا اتجوزت من كم شهر؟ من 3 شهور. وأنت اتجوزت من كم شهر؟ كمان من 3 شهور. وأنا وأنت اتجوزنا من كم شهر؟ 3 شهور. دي كويس، 3 و3 و3 9 شهور، يعني الحمل طبيعي. لك إيه والله؟